أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين آدم وحواء. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين إبراهيم وسارة. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين يوسف وزليخا. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين موسى وصفورا. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين محمد صلى الله عليه وسلم وعائشة الصديقة رضي الله تعالى عنها. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين علي رضي الله تعالى عنه وفاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جبار كريم قديم ملك بر رؤوف رحيم. آمين. اللهم آمين. صلى الله على محمد وعلى آله الله आपस में सलूक अता फरमाओ। आमीन। या अल्लाह से आमीन आमीन। आमीन। या अल्लाह या रहमान या रहीम या अरहम अर्राहिमीन। सल्लल्लाहु अला हबीब मुहम्मद व आलिहि व सल्लम अजमईन।